ده بقى اللي انتي لابسه له متشيكه، هو ده بقى. ايوه حبيبي هو اللي انتي نازله له متهشتكه، هو ده بقى. ما قلنا هو يا ابني اللي اداك الثقه. يا بنت الحلال يا بنت الحلال زعلناهم من الغل ودينا وجبناهم. ايوه انا اللي متشيكاله يا حلاوتها وهي معايا. شوف عشان مش نولتها له، عمل كاريزما بس ده في خاله. واللي شاف نفسه جينا نشوف نفسه بس ما شوفناهاش غير بينا. محسيتش بقيمة نفسي صح غير بعدك. مني مجنن نص الشعب وده اللي تعبك.